هلاو، شلونكم؟ طبعا مثل ما تعرفون، أنا اليوم قعدت من النوم، كان عندي نشاط يخبل. سويت، طلعت، رحت تريقت برا، شربت coffee بستاربكس، اكلت chocolate cake، وبعدين رحت سويت shopping. خليني اشوفكم اليوم شنو اشتريت. هذه ثلاث اكياس. أنا دائما أكافئ نفسي بالشهر مرتين أو ثلاثة، تمام؟ فهذول كافئت نفسي على الكريسماس، فأهدي لنفسي شغلات. بس شنو اشتريت؟ خليني أشوفكم. أولا أبدي من أبسط شغلة للثانية الأخيرة. اشتريت من سيفورا، اشتريت هذا ال palette من هدى بيوتي. خليني نفتحها أنا وياكم. هذا من زمان أني أحب أشتري من عنده، بس لا فتح. أني أظافيري ما تخليني أفتحها. تمام. اشتريت هذا من هدى بيوتي. باعوا العلبة تجنن، بس باعوا الألوان. طبعا أنا ما أعرف بالميك اب مو كلش، بس شوفوا كلش فرحانة. هذا اشتريت هذا ال palette الأول. شنو بعد اشتريت؟ خليني أشوفكم. اشتريت مسكارة. واحدة من المتابعات البنات قالت لي جيبي من مسكارة هدى بيوتي، جبتها هسه افتحها. واشتريت هذا ال contour. الكيس الثاني اشتريت من بلغاري قلادة، لكن قلادة ألماز، وانطوني هدية وياهم. هذه الهدية وهذا الوصل والسعر. تريدون تعرفون السعر؟ لا نخليها بعدين. لا، ما حد سألنا عن السعر، ما يصير نشوف من واحد يسألنا عنه. أنا أشوفكم لأن متابعيني ويومياتي. تمام، خلينا نفتحها أنا وياكم. تمام، ثواني ثواني ثواني. وين حاطيها؟ okay، هذه الماس من بلغاريا. كلش احب الاكسسوارز مالتهم، يتجنن، لكن هذه البسها بس بالمناسبات او الحفلات اللي تكون ويا فستان طويل كعب هيك. هسه نفتح الهدية. تمام، أنا بس أريد أعرف الهدية شنو حاطين. الهدية اللي حاطيها شوكولاتة، بسبب إنه ينطون شوكولاتة اللي يشتري، مرات ينطون عطور، مرات ينطون يمكن إذا يصير ما أعرف، أكو كل سنة ينطون عطر هدية. هالمرة انطوا شوكولاتة، why not. خليني آكل هذه. لا لا، آكل هذه البيضة. أنا أحب الشوكولاتة، فانطوني شوكولاتة. عن جد الطعم بس وحدة. هاي باكر وحدة ويا الكوفي. هذا المسكارا بعدين. هذه حلوة. هذه لازم احطها ويا المجوهرات تكون فقط مال يعني بس بالمناسبات. هذه ما تلبس بالبيت. ليش ما تلبس؟ لان رقيقة كلش او تنقطع. هذه تلبس بس بالمناسبات، يعني لان ما حلو البس ذهب بالمناسبات، لان هنا مو مثل الدول العربية. يعني اذا تكون مثلا معزومة او ويا اصدقائي اللي بالعمل مالتي، مرات يسوون event ات حلوة. قبل بشهر العاشر صار event ودزولي طلب الشركة مالتي اللي اني اشتغل بيها، وكل الممثلين العالميين اجوي. اني ما رحت، كان بالمانيا ببرلين، اني كنت بفرنسا. يعني فد متندمة، بس كل شهر العاشر كل سنة يسوون event خاص بالممثلين الاباحيين. فسنة ثانية تشوفوني بال event ويا جوني ويا stars، ويا ال stars يعني اللي يكونون كلش الأجانب العالميين. فالسنة الثانية تشوفوني بال event شهر العاشر، أكون ببرلين بألمانيا، أكيد إذا كنا عايشين طبعا. فراح أكون أني بال event هاي إذا كنت أني ما معتزلة، يعني بعدني بشغلي، فتشوفوني بال event. لكن إذا أني كنت معتزلة أكيد ما راح أروح. احتمال أروح، ما أدري. فما هي هذولا. اكو شي بعد. تمام. هذه خلصنا منها، هذه لازم نضمها ويا الاكسسوار. هذول اني لابستهم بالبيت اصلا. هذا اريد انزعه، ابقى بس بالعين وابقى بس بهذه. هاي ذي هم الماس مثل هذاك، بس هذاك ارقى شويه، ذاك ارقى. بعد شنو سارة؟ اني احب ال old money style مالتي. ال old money هو ال old money style، انه احب ال style ات اللي تكون الهادئة او القديم. اشتريت هذه التنورة، تمام. بس باللبس كلش حلوة تكون. اشتريت هذه التنورة، هذه التنورة اشتريت.